صباح الخير، كيفكن؟ شو اخباركن؟ اتمنى تكونوا بخير وين ما كنتم. هلا انا فرحانه كثير طبعا، واكيد انتم اكيد بيفرحكم اللي انا بيفرحني، ففرحي هو فرحكم اكيد. علشان هيك انا بصراحه بدي اشارككم معي بالتسجيلات او الصوت اللي طبعا بعثت لي اياه طالبة الصناعة اللي حكينا احنا عنها اول امبارح. خليكن معي، واذا مش مشتركين لساتكم بقناتي انزلوا تحت الفيديو على كلمة اشتراك، اضغطوها ودوسوا على الجرس علشان يتفعل ومشان وحطوا الكل علشان يوصلكم كل شيء جديد انا برسله. خليكن معي. صباح الخير، كيفكم؟ هلا طبعا اول امبارح انا اشركتكم معي بالموقف اللي صار مع طالبة الصناعة اللي وقت ما كنت معها بالسيرفيس، وصار في حديث طبعا بينها وبين زميلها بالكرسي الأمامية طبعا قدامي، وممكن اني يعني تطفلت عليها ونزلت معها وحكيتها وحذرتها يعني بصراحة سويت اللي الله سبحانه وتعالى طلبه منا، اللي هو النصيحة، سواء لإنسان بنعرفه أو لإنسان ما بنعرفه، سواء غريب أو قريب، سواء صغير أو كبير، كلنا بحاجة للنصيحة يا حبايبي. كلنا بحاجة لحدا يوجهنا على الطريق الصحيح، صح ولا لا؟ فطبعا انا امبارح الساعه تقريبا 11:30 بالليل، انا طبعا نايمه، يعني انتم بتعرفون انه انا مرات بنام خلص، بس تيجي المدارس بنام مع الجاج، فمن الساعه 10 بنام. فما لقيت غير هالتليفون عم بدق صراحه. طنشت، يعني قلت انه يعني مكسته صراحه. بعدين اجى ببالي انه مثلا ممكن يكون يعني ابو رعد، يعني زوجي مثلا ممكن انه يكون عم يتصل مثلا، او لا سمح الله في شيء. جيت لحتى رد، ما لحقت التليفون. أنا ما لحقت التليفون. طلعت على الرقم صراحة، لقيت الرقم اللي أنا بعرفه. أنا طبعا ما عاد قلت لكم إنه أنا رجعت امبارح وأنا جاي من شغلي، رجعت امبارح على كلية الصناعة أو مدرسة الصناعة، وسألت عن البنوتة الحبوبة. طبعا أخذت رقم تليفونها، حكيت طبعا أنا معها، يعني بعت المشرف أو الموجه، بعت وراها إنه في إنسانة عم تسأل عنك. قال أنت شو بتخصيها؟ قلت لهم أنا صديقة أمها ومعي أمانة بدي أقول لها إياها. طبعا هنيك يعني قليل مثلا حتى إنه مثلا يحكوا، أو مثلا إنه يعني انه تفوت انسانه مثلا تسال عن اي طالبه، فطبعا ما بخلوها يشوفوها الا مثلا لما تقول لهم شيء. فلما دخلت بقى ضحكت وهيك يا طمنت بالارض دغري. انا بقى يعني ضميتها لصدري وهيك صرت يعني الا شيء بدي ابكي تقريبا. سلمت عليها، كيفك يا ماما، شو اخبارك، طمنيني عنك، شو حالك؟ قالت لي الحمد لله ماما. قلت لها انا ما بدي اخذ من وقتك كثير، انا بس بدي اسالك على رقم تليفونك، اذا بتسمحي لي، اذا بتكرم علي بانه انا اخذ رقم تليفونك لحتى يضل في تواصل بيننا، ومنشان اي شيء بدك اياه، اي شيء، اي نصيحه، اي كلمه، اي سؤال، اي يعني راي بدك اياه، انا تحت امرك. قالت لي ايه ماما؟ ما قالت لي ايه خالته، ما في مشكله، انا ماخذه على كلمه ماما لانه انا بحكي بصراحه رعد دائما، فبضلني بقول له يا ماما. فقالت لي ايه خالته ما في اي مشكله. اخذت طبعا انا رقم تليفونها وطلعت، هي راحت على صفها او على الفصل تاعها، وانا جيت على البيت، فمشت الامور على هيك. لكن اذا بقلكم انه امبارح قبل ما انام صراحة اجت ببالي بدق لها لا ما بدق لها، بدق لها لا ما بدق لها. قلبي عم يغلي نار انه ترجع للي كانت فيه. يعني سبحان الله، يعني يا ريت لو بقدر وصل النصيحة، او اني اهتم، او اني ارعى كل بنات العالم، كل بنات الاسلام والمسلمين، وحتى المش مسلمين، لانه نحن ديننا دين الاسلام الحنيف، وسنه النبي صلى الله عليه وسلم وصانا انه حتى ننصح حتى اللي مش من ديننا، حتى اللي مش من اسلام، يعني ننصحه. الدين النصيحه ايا كان.
فنمت على انه ان شاء الله انه انا اليوم على اساس انه انا بدي احاول احكي مثلا معها هيك، وانه مثلا احاول يعني اتحركش فيها. خليكم معي لحتى افصل وارجع معكم من جديد. فنمت على هذا الوضع. سبحان الله القلوب عند بعضها، يعني حتى هي كمان ممكن انه عم بتفكر فيني. فحكتني الساعة 11 ونص بالليل، عم لكم دقت لي بصراحة أنا ما رديت، أو أنا يعني تكسلت أو كنت نعساني. فلقيتها بعثت لي صراحة. هي طبعا بعثت الواتس على هذا، لأنه أنا هذا الواتساب هون، الواتساب أنا هون بهذا الجوال اللي أنا بحكي معكم فيه دائما، على جوال القناة، أو مثلا الواتساب مثلا مع زوجي، مع صحباتي. أنا ما عندي واتساب إلا هون. فبصراحة أنا حولته على الرقم الثاني، وعملت واتساب على الرقم الثاني بس مشان لحتى سمعكم، لأنه أنا هوني طالعة صورتها وطالعة اسمها، فأنا ما معي الصلاحية إنه أنا أحكي اسمها أو أحكي يعني اسمها ما في مشكلة، اسمها ما في مشكلة. طبعا هي حكي اسمها بالفايزات، حكي اسمها صراحة، فما في أي مشكلة. مساء الخير خالته، كيفك؟ أنا سهى اللي شفتيني بالسيرفيس. حبيت أحكي معك وشكرك إنه أول شي أنتي ما رحتي شكيتيني لأهلي ولا لأخواني، وتاني شي اللي هو الأهم إنه أنتي وعيتيني ونصحتيني لوجه الله، يعني مثل كأنه الله حطك بدربي، وبعدتيني عن رفاق السوء اللي أنا كنت معهم، وشكرا كتير لإلك. يعني هو بصراحة أنا هذا الشخص ما بعرفه غير يعني صار لي تقريبا أسبوع، لكن إنه صديقتي هي اللي عرفتني عليه وصرنا نطلع وهيك وآخر الدوام، والحمد لله يعني أنا حاليا خلاص التزمت وما عاد بهمني هي الأشياء كلها. الثاني وإن شاء الله نجتمع على خير قريبا خالته، شكرا إلك وجزاك الله خيرا. أنا صراحة كنت كتير بقمة السعادة، حتى رح لكم الفايسات مرة تاني، لأنه أنا حولتهم على هذا على الجوال الثاني. أنا فكري إنه بدي أعرض الصورة، طلعت الصورة فيها موجودة، لكن كمان أنا رح سمعكم إياهم مرة تاني بإذن الله تعالى. هذا ممكن يكون هذا الصوت أقوى يعني أوضح. فما في على فكرة يا جماعة، ما في عمل خير أو بذرة خير إلا ما بإذن الله تعالى بتثمر، بتنتج بذور الخير، فيها خير دائما. حتى لو أنت عليك أنك ترمي الكلمة، لكن الهداية على الله سبحانه وتعالى هو اللي بيهدي. لا تهدي من أحببت، إن الله يهدي من يشاء. فقط الإنسان لا يسكت عن غلط، الساكت عن الحق شيطان أخرس. فإحنا مش خرس، إحنا الله سبحانه وتعالى عطانا عقل، عطانا ميزنا عن الحيوانات، ميزنا عن باقي المخلوقات بشوية هالعقل، لحتى احنا نكون مدبرين لأمورنا، ماشيين على الصراط المستقيم، نعرف انه هذا غلط وهذا صح. لكن في كتير ناس مع الأسف الشديد انه ما بيرموا الكلمة، بيقولوا احنا خلينا بحالنا. طب انت خليك بحالك ليش؟ خليني افصل معكم وارجع لكم. كل واحد بقول لك تاني لك شو بدك، خليك بحالك، الدنيا قايمة قاعدة، هلأ بتروح أو بتندعس بين الرجلين مثل ما غيرك اندعس. طيب ليش هذا الكلام؟ يعني أنت مثلا يعني ممكن إنه عمرك يروح بغير وقته مثلا، يا سيدي ما بشيل هالرقبة غير اللي حطها. عندك كلمة حق أولى، ربما هاي كلمة الحق اللي انت كابتها وجواتك وما عم بتطلعها تفيد كتير ناس، ممكن انه يعني تهدي كتير ناس، ممكن انك تنجي كتير ناس منها من غير ما انت قصدت. كتير في ناس بترمي كلمة الحق وبتمشي، لكن بعد فترة من الزمن بيرجع بيتصادفوا وبيقول له انت السبب بهدايتي، او انت السبب بنجاتي بعد الله. ليش احنا ما نحكي هاي الكلمة، كلمة الحق؟ اسمعوا الفايز مرة تاني، واتمنى انه يا رب يا رب يا رب يكون في ميزان حسناتي وفي ميزان حسناتكم، الله يهديها بإذن الله تعالى. وعدتني بالالتزام اللي هو الحجاب،
يا رب ان شاء الله. طبعا بعد ما تتحجب انا راح صور لكم اكيد صورتها، وحتى لو على جنب حتى وجهها ما يطلع. طبعا هذا باتفاق انا وياها. ويا حبيبه قلبي، الله يحفظك اذا انت عم تسمعيني، الله يحفظك ويستر عليكي ويهديكي ويهدي جميع بنات المسلمين وجميع بنات العباد. لانه كثير في ناس تبقى طيبه حتى لو مش من دين الاسلام، لكن تبقى يعني ماشيه على الصراط الغير سوي، ماشي على الخط المائل، ماشي على ماشي يعني مجروفة مع الرفاق السوء. اسمعوا الفايز مرة ثانية حتى تنبسطوا أكثر وتفرحوا معي أكثر. مساء الخير خالته، كيفك؟ أنا سهاء اللي شفتيني بالسيرفيس. حبيت أحكي معك وشكرك إنه أول شي أنتي ما رحتي شكيتيني لأهلي ولا لأخواني، وتاني شي اللي هو الأهم إنه أنتي وعيتيني ونصحتيني لوجه الله، يعني مثل كأنه الله حطك بدربي، وبعدتيني عن رفاق السوء اللي أنا كنت معهم. وشكرا كتير لإلك. يعني هو بصراحة أنا هذا الشخص ما بعرفه غير يعني صار لي تقريبا أسبوع، لكن إنه صديقتي هي اللي عرفتني عليه وصرنا نطلع وهيك وآخر الدوام. والحمد لله يعني أنا حاليا خلاص التزمت وما عاد بهمني هاي الأشياء كلها، وإن شاء الله نجتمع على خير قريبا خالته. شكرا إلك وجزاك الله خيرا. شو رأيكم بهذا الكلام؟ يعني أنا بصراحة حرقة الدم اللي كانت عندي بالباص أو بالسيرفيس يعني راحت الحمد لله. حسيت إنه أنا يعني أثلج صدري بالفعل، يعني حسيت براحة نفسية مش طبيعية. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. يعني في كتير يمكن تكون أمور أنا يمكن حكيت هذا الشيء جزء منه على قناتي الثانية أكلة خفيفة، لأنه أنا الله سبحانه وتعالى يمكن الله سبحانه وتعالى يعني معطيني القبول في النصيحة، أو معطيني القبول في مثلا إبداء الرأي، مثلا يعني بحل المشاكل بإذن الله تعالى، وما توفيقي إلا بالله. أتمنى يا رب إنه تفرحوا زي ما أنا فرحاني، ويا رب أي إنسان فيكم ما يسكت عن الحق أبدا، حتى لو كلمة، حتى لو شفتي أنت إنساني أو شاب بالطريق عم بلطش على بنت، أو عم بيتحرش فيها، أو بنت ماشي بطريق نوعا ما في ميول هيك، صححي لها مسارها، لأنه أنت رح تسألي أمام الله سبحانه وتعالى أنك أنت شفتي الغلط ليش ما صححتي. ماشي، يعني الله سبحانه وتعالى وصانا إنه إحنا نصحح الغلط. مثلا يعني أول شيء طبعا بإيدنا، إذا ما قدرنا بلساننا، إذا ما قدرنا بقلبنا، وهو أضعف الإيمان. ماشي، سني عن النبي صلى الله عليه وسلم. ماشي، فأتمنى من الكل إنه يحكي الكلمة يرميها لوجه الله، ويحط بنيته إنه يا رب يهدي هذا المقابل أو هذا الطرف. إذا عجبكم الفيديو لا تنسونا من حسن الدعاء والشير واللايك والسبسكرايب، ولا تنسوا الاشتراك بقناة أكلة خفيفة وبداية جديدة مع حنان تي في. إلى اللقاء.